صباح الخير مشاهدينا. يعني اليوم موجود في فرشه، بس اكيد ما بعرس، بس في يعني خل اقول ورود متيمعه هني، مجموعة نسوان ورود زي الورد. خلينا نقول نصبح عليكم واتعرف عليك اول شيء. هي بنت خميس العليوي. صباح الخير، شلون ابي اعرف اول كلمة تصبحين فيها شو تقولين؟ صباحك الصبوحي والورد والتفاحي. ايش رايك في قعدتنا احنا في هالفرشه الحلوة؟ والله الحمد لله حلوة ود حلوة وأنوسة. شلون يبدا صباحك العادة؟ صباح الخير، نسوي القهوة والشاي ونحط التمر والقدوع ونتقهوى، الحمد لله أنا وعيالي. يعني انا عارف ان الشعب البحريني اول ما يقعد من النوم شاي حليب. شاي حليب ولا قهوة؟ لا، أول قهوة بعدين الشاي الحليب. إيه. دائما لما اقعد مع النسوان يقول لي اول غير والحين غير، يعني الحين مو حلو قبل احلى؟ لا والله كل شيء في وقته حلو. إيه. يعني الحين حلو. إيه بعد الحمد لله الحين كل شيء حلو وخير الحمد لله. صدق بيني وبينك قبل احلى ولا الحين احلى؟ والله الحين كل شيء متوفر، أول يعني شيء معروف هذا هو ناكله بس خلاص. يعني هذه مشاهدينا اعتراف ان الحين احلى. اي الحين احلى لان بعد مع اللي يبونه ما نسوي لهم. يعني انا صارت هذه الكلمة، الحين احنا في عصرنا الحالي احلى. صباح الخير. قهوة اول شيء، قهوة. صباح الخير. صباح النور. تعرف عليك. منوف أمينة عبد الرحمن علي منوف. نواف، يعني هي قالت ان الصبح قبل غير والحين غير، لكن اعترفت قالت الحين الصبح احسن، ايش رايك؟ صدق الحين يعني أحسن، أول يعني أنا مثل اعتراف ثاني ان الحين احسن. إيه، يعني الحين متوفر لهم كل شيء، وما يحاولون العيال من الصبح، لا كل شيء لهم بورز، ونقعد معاهم ونتراي ونبخر لهم الثياب ونذي، وأنا ولدي هالون. تبخرين له من الصبح. إيه، بخر ثوبه وذي، إيه، وترايق ويروح. شنو اختلاف الصبح الحين؟ الحين قعدتهم غير، وعقب بيقعدون لك من الصبح بارز. الجو تغير ولا نفس الجو يعني تغير، يعني اول ما عندهم ايسيه ولا شيء، نحن ما لك شيء بورد لهم الايسيه برد عليه. الكلمات الصباحية قبل تغيرت الحين؟ اي تغيرت. صباحك الصباحي الوردي والتفاحي، في ناس ما يقولون إيه، بس يقول لهم يما صباح الخير وذي، بس هم طالعين. زعلين ان نسوا هذه الكلمات الجميلة. اي والله ازعل عليهم، ساعات لا يرددونها. اي الحمد لله. تعرف عليك. فاطمة عبد الله علي مريد. يعني ايش رايك في كلامهم؟ قالوا الصبح عين الصواب. يعني الحين احلى ها؟ الحين احلى، عين الصواب. وكل اللي قالوا يعني الاول يعني الظروف غير، يسوون الشاي الحليب، الحليب الطبيعي والخبز والنخي والباجله، يسوون العصيده ويسوون الخبيصه والبلوليط، والحين بعد مطلباتهم غير يعني، وكل شيء الحمد لله متوفر من فضل الله الحمد لله. انا اقول لك الحين البنات، يعني تعرفين احنا شلون بنعرس؟ البنات الصبح يسوون العصيده، البلاليط، هذه الاشياء الحلوة. سلامة عمرك. ما هم يبون يمكن لكم ما يسوون. يبون احد يسوي لهم. يسوي لهم. يعني الحين يقول لك ساعات الرجال هو اللي يروح المطبخ يطبخ، شو رايك؟ هذه بعد انت ما كذبت صدقت. إيه؟ اذا يحصل لهم ايه يبون هالسالفه. هذا العين اعتراف يعني، لكن بعد مو بكل في الكل، يعني مو بكل الناس. في ناس وفي ناس. النسوان الاول شو يسوون الصبح؟ النسوان الاول اللي قعدوا صلوا على النبي محمد وسووا الدله، واذا الريايل ظهروا من المسجد مثلا حتى يجيبون جارهم وياهم يتقهوى، هذه قبل الريوق، ويحطون تالي الريوق ويقيمون عيالهم، واللي في المطوع في المطوع فعلا يوم دورنا ما في مدارس، واللي حق الشغل بيروح الشغل يتوكل على الله سبحانه، يعني هذا الحال ماشي. شلون تصبحين على مشاهدينا في هلا بحرين؟ الحمد لله صباح الخير، صباحنا مبارك بإذن الرحمن إن شاء الله. تصبحين على مشاهدينا. صباح الخير، صباح مبارك. صباح مبارك. شلون تصبحين على مشاهدينا؟ صباح الخير، صباح الكل الخير.